بالمنتخبين الكبار، منتخب مصر ومنتخب تونس. ان شاء الله. معاك كابتن حازم، شكرا، متواصلين معاك. وجماهير تونس دلوقتي اللي يعني ابتدت تدخل اجواء المباراه. انا شايف علم جزائري، يمكن مش عارف، ها انت جزائري ولا تونسي؟ طب تعالى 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 يا اخويا. لهم بارك لهم بقى، كسبوا خلاص وصلوا. قول لي انت جاي تشجع تونس؟ تونس خيان، احنا normalement يسهل المكتوب نوليو دار واحدة و vive la Tunisie. انتوا خلاص طلعتوا انتوا كاس الامم ومظبطين الدنيا. الامور ماشية بالكدا وتونس بالكدا، وان شاء الله نجيبوا كاس افريقيا ونتخاصموها على النص. بالنص. وتحيا مسكانه وبابور دو خواليتهم. بالنص ايه؟ بالنص ايه؟ بالنص ايه؟ نتخاصموه على النص. يا عم هو مش سندوتش ده كاس. Normal، وين المشكل؟ خيان. خيان. خاوه. ياكل وش ياكل ذيب يخرج على اخوه. وين المشكل؟ كي نديوها حنا كي ديها تونس. طب بتقول ايه؟ انا والله ما فاهم حاجه، اهدى بس. انا نهضر معاك ب l'anglais. ايه؟ لا بالعكس، قلت لك احنا مع التونسيين خيان خيان. اخوات يعني. اخوات. استنى اترجم لك واحدة. نهضروا بالذكر مش بالانثى. ومصر، جزائر وتونس ومصر اخوات. ها وكل خاوه، غير احنا نحبوا تونس برشا. بالحق يعني. بالحق يعني نكذبوا؟ لا يا عم، شو انا قلت لك؟ ربي يكره العبد اللي يكذب. احنا نحبوا تونس. تمام. خيان، وانا كل عرب ما كان والو، بصح نموت على تونس. ان شاء الله ومصر تكسب ان شاء الله، وتحيا الجزائر ان شاء الله، وتحيا مصر. يعني معاكم.